عارفين. ماهوش كان تاع مادة، ماهوش مخصص باش تحط فيه تخمر فيه العجينة. تنتج العجينة. هذه شوف، هذا دقيق ولا سميد، اسمح لي اسمح، هذا سميد، هذا سميد، هذا ت préparer به قلب اللوز. المفروض ما يكونش في مادة بلاستيكيه، يكون في مادة تاع inox. انا المرة اللي فاتت قلت له لازم عندك سنيوه الكبيرة، البرمة الكبيرة، برمه كبيرة alimentaire، هذيك اللي تحفظ سمو. هذه مش alimentaire، هذه علاه مش عارف. est-ce que فيها la alimentaire من تحتها؟ جيب لي وحده فارغة كيما هذه. ما عنديش وحده فارغة. ما عندكش وحده فارغة؟ ما عنديش وحده فارغة. اسمح لي شفت. ما عنديش وحده فارغة. اعطيني سنيوه هذه. هذه ما تقدرش تدخل. ما تقدرش تدخل. معليش. باش ما تقلب، بتقلب. ها كيفاش تقلب هذا؟ ها هاي. ما فيش la céréale alimentaire. ها؟ ما فيش la céréale alimentaire. La céréale alimentaire ما فيهاش. ايش راح نقول لك يا اخي انا؟ هذه حبيت نقولها لك انا. هذه نقول لك باللي كاين باشينه فيها la céréale alimentaire وفيها شحال تستعمل، شحال تستعمل؟ تستعمل مرة، زوج، خمس مرات. هذه ما فيهاش la céréale alimentaire اللي يقول لك باش تستعملها خمس مرات ولا ثلاث مرات. تستعملها هذه عبد. هذه ما تستعملها، ما تستعملش فيها تحضيرات تاع قلب اللوز ولا تاع الماكلة، ماهيش تاع الماكلة هذه. ايه باش تستعمل تاع الماكلة لازم تجيب السنيوات تاع l'inox. L'inox. ايه صح. هذه واحدة. خطره اخرى كي تولي كي تلقى هذه يهضر معاها. ان شاء الله ماذا بيا انا، ماذا بيا. ما تهتمش بالجاع. هذا وشي؟ ها هذا المحشي. هذا المحشي. صح. هذا فيه اللوز. هذا المحشي فيه اللوز. هذا البيدون هذا تاع واش؟ هذا بيدون تاع المعجون. تاع المعجون. هذا البيدون مخصص للمعجون، ماهوش مخصص للمحشي. ايه بصح المفروض même هذه المحشي ولا هذه ال préparation هذه المفروض تكون ثاني في سنيوه تاع inox alimentaire. Parce que هذه علاه هذه البيدون هذا راهم هذا متخصص للمادة الاولية تاعو اللي قلت لي وش هي. اعطيني هذيك سنيوه كبيرة تاع ال inox هذه. عطيها. واش كان فيها؟ ما كانش فيها. واش كان؟ لا ما فيهاش مشكل. فيها حتى مشكل. كان فيها مونغا ولا شو فيها؟ هذا معجون تاع les tartes. تاع les tartes. شوف هذه هات معجون تاع les tartes ماهوش تاع قلب اللوز. هذه يا اخي. هيدا هذه درت فيها اللوز. هيدا درت فيها اللوز. ما كاينش وين راح ندير هذا اللوز باش ندير هذا. طول ما يكون كاين هذا اللوز هذا وين نديرو؟ ندير هذه لداخل، ما نديرهاش هنا. فهمتني؟ هذه استعملتها كما حنا نقولوا باش نشد بها المربك. هذا وهذا كي نرميه لداخل هذا نعاود نرجعو لداخل. هذه تعتبر مخالفة اسمها مخالفة امن المنتوج. المفروض المحشي يكون في سنيوات alimentaire. هذا البيدون هذا مخصص للمعجون، ماهوش مخصص لل هذا نرميه داخل. هذا انا نرميه داخل، هذا نعاود نرجعوه هنا. هذا هنا ما كاينش البيدون، ما تلقاش. نعم هذا المفروض ما يكونش هذا بلاستيك. هذا بلاستيك ما يكونش الترماس. هذيك normal داخل. هذا هذه تاع l'inox السنيب تاع هذه تزبيها. هذه نحاس. هذه صح، هذه مخصصة لهذا الشيء. مش هذا. هذا هذا المفروض ما يكونش هذا، صح ولا لا؟ لا صح، عندك الحق. لا عندك الحق. العجينة شحال عندك؟ هيدا عندي اربعة. لا من تحت اربعة. شحال توزن الوحدة؟ ها؟ شحال توزن؟ الوحدة شحال فيها؟ والله ما نكذب عليك. والله ما نكذب. عندك ميزان نقدروا نوزنوها؟ عندك ميزان كاين نقدروا نوزنوها شحال كاين؟ هنا ميزان ما كاين، كاين ميزان صغير، ميزان كبير ما عندنا. راح نحسبوا à peu près، نحسبوا نديروا واحد 10 كيلو. هاي هذه شحال فيها؟ أما العجنه هذه الترمى هذا نرميه. Bon نتلفوا هذه شو هذه؟ ما ترميهاش. هذا خلاص، هذا تلفناه، فهمتني؟ هذا راهو متلف، هذا رمية.